تاريخك عند جد حنش، واهل البصرة التنومه وسوق السمك يعرفون الجاي يسولف. در بالك تلعب وياي، البساطة سحبه من جوا رجلك والمي البارد افوت عليك وانت ما تعرف. جد حنش يوم من الايام الله مالك علي يمين، طلعنا بلاند كروز جوزيه، كنا ندور على فراريه، قالوا اكو فراره موجود بسوق السمك بالبصرة، واهل البصرة يعرفون جاي يسولف. حلو. طبيت عليه لقيته ذاك الطويل، وكان عنده كم شعرايه هنا مجمع هي الحلاق. كان وياي واحد يسمونه علي الوحش، علاوي ذاك كان الطير يصيده. قال هذا الفراره انا اريد اجيبه لان عليه ثلاثة، عليه قطع اذن، هسه اذا تنتبه له اذانه مقطوعة، سوى عملية بايران. لقيته ملثم قاعد بسوق السمك، علاوي ركضت وراه كيلوين ونص، تدري سوى؟ بزل كان يطبي، طارن عليه 21 جناح ثابت من المراوح مالتهن، المي هيك قام يسوي. قلبنا البزل قلب عليه ماكو، طبيت ادور جوا ماكو، اصعد يصعد وياي، انزل ينزل وياي، اخر شيء سحبت التوكاري فردرمي، باوعت اكو تنكه لابسها ومزرفه جاي يتنفس، قلت اردرمي منها، قال لا دخيل الله ودخيله كان جد حنش. تاريخك عند جد حنش، واهل البصرة التنومه وسوق السمك يعرفون الجاي يسولف. در بالك تلعب وياي، البساطة سحبه من جوا رجلك والمي البارد افوت عليك وانت ما تعرف. كفو ابو علوش. حبيبي بخدمتك. كفو.